عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. خليني اعمل تشيك على الصوت. تمام. طبعا لسه انا بعاني من مشكله الاو بي اس. اتمنى تكون كل حاجه مظبوطه وكل حاجه تمام. هل انتوا سامعيني كويس ولا في اي مشاكل معاكم؟ تمام تمام. طيب، ده شرط النزاك على الديلي تايم فريم او على الفريم اليومي. للناس اللي حضرت التحليل امبارح، لو تفتكروا انا قلت السعر بيتم تداوله داخل نطاق الجاب اللي موجوده هنا. الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا بالنسبه لي هيكون هو السيناريو الاكبر احتماليه، وهو الدرو اون ليكويديتي بالنسبه لي لحد نهايه الاسبوع. طيب، السعر كون لقاع قمه، نزل خد القاع بالمنظر اللي انت شايفه ده عباره عن ستوب ران اللي حصل هنا. السعر افتتح هنا الاسبوع السابق، اغلق هنا، انا اسف، افتتح هنا، نزل خد القاع وابتدى يعمل شارب اب موف او شارب ران للاعلى. طبعا دي شمعة يوم الاثنين او شمعة النهارده. السعر افتتح فيها بالمنظر اللي انت شايفه ده. السعر اوريدي اغلق هنا، افتتح هنا. اذا الديفرنس بين سعر الاغلاق سعر الافتتاح هو عباره عن نيو ويك اوبننج جاب. طيب، على ال 5 minute تايم فريم هتلاقي ان السعر نزل، عمل ليكويديتي سويب للقاع اللي موجود هنا بالشكل اللي انت شايفه هنا. السعر حول الجاب اللي موجوده هنا لانفرجن فير فاليو جاب. السعر اغلق، ريتريسمنت صعد للاعلى، فير فاليو جاب ايجابيه. السعر صعد بشكل شارب بشكل قوي، نزل عمل ريتريسمنت للجاب اللي موجوده هنا بالشكل اللي انت شايفه ده. حاليا السعر عنده كتارجت للحركه الباي سايد اللي موجود هنا. خليني اوضح بس قبل ما اكمل. طبعا لكل الناس اللي موجودين هنا، انا هنا مش بديك اي توصيه بالبيع، انا هنا مش بديك اي توصيه بالشراء، مش بحفزك ابدا انك تعمل لي كوبي، مش بقول لك ابدا انك تنسخني، مش بقول لك ابدا انك تروح تشتري. انا هنا مش بديك اي نصايح بيعيه، مش بديك اي نصائح شرائيه. كل اللي انا بعمله هنا هو ان انا بفهمك حركه الماركت، ولكن في اللايف كونديشن، او بوريك حركه الماركت على الشكل اللايف، مش باك تيست، مش ماركت ريبلاي. وبالتالي بقدم لك اكبر استفاده من حيث الوعي التام بالحركه، شكل الحركه، الماركت بيتحرك ازاي، امتى، ليه. وبالتالي انا هنا مش بديك اي نصايح بالبيع، مش بديك اي نصايح بالشراء. كل اللي انا بعمله هنا هو ان انا بفهمك حركه الماركت. وبالتالي لو حاولت انك تعمل لي كوبي، فانت بالتبعيه بتعرض حسابك للمخاطر. متفقين؟ متفقين. طيب، زي ما انت شايف السعر هنا سايب لي باي سايد ليكويديتي موجود هنا على ال 5 minute تايم فريم. طبعا الباي سايد اللي موجود هنا هو عباره عن اللندن هاي. السعر سايب لي باي سايد ليكويديتي، باي سايد ليكويديتي زي ما انت شايف. كل دول الشيء اللي انا شايفه ان هم هيكونوا درو اون ليكويديتي لحركه السعر النهارده في سيشن نيويورك. على ال 1 minute تايم فريم طبعا السعر هنا خد السيل سايد، تفاعل مع النيو ويك اوبننج جاب، وزي ما انت شايف الرن او البرايس رن اللي موجوده هنا استهدافا للحاجات اللي موجوده هنا او للسيوله اللي موجوده هنا بالشكل ده. فاضل حاليا حوالي 5 دقائق على الافتتاح. طبعا الاسبوع ده هيكون الاسبوع بتاع خبر الفايده.
وعندنا القيمة أو الخبر بتاع الفايدة الصادر من البنك الفيدرالي هيكون يوم الأربعاء في ميعاد البي ام سيشن. ان شاء الله انا هعمل كفرنج للاف او ام سي، للخبر بتاع الفيدرالي والخبر الفايدة، وهوضح لكم الابروتش او السيستم اللي انا بستخدمه عشان اتريد البي ام سيشن في حالة ان انا كان عندي اف او ام سي او خبر الفيد انترست ريت. ولكن عايز اوضح حاجة، خلي بالكم ان الاسبوع ده من ضمن الاسابيع الحركه بتاعت الماركت بتبقى وايلد، بتبقى شارب، بتبقى اجريسيف، وبالتبعيه طالما الحركه بتاعت الماركت بتكون شارب فده معناه ان البرسيجن اليمنت او البرسيجن ريت بتاعك هيقل بشكل ملحوظ الاسبوع ده بالتحديد. لذلك لازم تكون اوير، لازم تكون فاهم الريسك، لازم يكون عندك مسؤوليه في ان انت تتحمل الريسك ولكن بشكل صحيح. طالما انا عندي اسبوع وارد ان انا اشوف فيه البرسيجن ريت او البرسيجن اليمنت بتاعي بيقل، اذا ثق تماما ده مش الاسبوع اللي انت تتداول فيه بالليفرج العاديه بتاعتك. المفروض في الاسبوع زي ده الليفرج بالتبعيه بتاعتك بتقل مش بتزيد، لان انت في اسبوع الحركات فيه عنيفه، الحركات فيه قويه، وبالتالي لو انت عندك رؤيه للتريد والتريد دي كانت غلط او ما كانتش صحيحه، فده معناه ان انت هتعرض حسابك لاكبر قدر من المخاطر. وبالتالي لو انا اوريدي التريدنج محفوظ بالمخاطر فلازم افهم كويس ان في اسبوع زي ده الليفرج بتاعتي بتقل، التعامل بتاعي بيبقى مختلف مع الشرط. كل دي حاجات لازم تاخدها في الاعتبار اثناء التعامل مع الشرط. متفقين؟ موضوع اللايف ستوديو بتاع اليوتيوب ده حقيقي مجنني، مش فاهم ليه دايما بيبقى عندي مشكله في اللايف ستوديو. ولكن اتوقع الموضوع مقبول بالنسبه لكم، مفيش مشاكل باينه عندكم، مفيش اي حاجه، كل حاجه تمام لو انا فاهم صح. دقيقه واحده على الافتتاح. زي ما انت شايف السعر عمل بامب لللندن هاوي، لو السعر قدر يعمل لي disruption للاوردر فلو، الاوردر فلو اوريدي مبلش. لو السعر قدر اثناء شمعة الافتتاح الساعه 9:30 ينزل يعمل بامب للقاع اللي موجود هنا، هنشوف اجريسيف موف اتجاها للباي سايد ليكويديتي. كده كده الباي سايد ليكويديتي اللي موجوده هنا هي كده كده النكست رو، ولكن انا بتكلم على نوع من انواع الديسربشن او نوع من انواع تبويظ ان السعر يبوظ لي الاوردر فلو البولش.
طبعا دي شمعة الافتتاح الساعة 9:30. السعر عمل بامب للقاع اللي موجود هنا. تاني الباي سايد اللي موجود هنا هو المستهدف لحركة السعر. طبعا على الديلي تايم فريم ده الديلي هاي او البريفيوس ديلي هاي، ده برضه هيكون درو اون ليكويديتي. بس لو الراجل ده يقول لنا بيعرف الكلام ده منين. لاحظ ان السعر هنا نزل، عمل ديسربشن للاوردر فلو عند القاع اللي موجود هنا. السعر ابتدى في الصعود للاعلى اتجاها للباي سايد اللي موجود هنا. زي ما انت شايف السعر خد الباي سايد اللي موجود هنا. لاحظ اي حد كان داخل لونج، صفقات لونج من هنا، القاع اللي موجود هنا، كل الكيعان اللي موجوده هنا دي هي عباره عن القاع اللي موجود هنا، هو عباره عن البرايس ران لحد الباي سايد ليكويديتي. لكن عند القاع اللي موجود هنا الامر مختلف تماما. لذلك اختيار القاع ده مش عشوائي، اختيار القاع ده تم اختياره بدقه تتجاوز ال 100%. اثناء الافتتاح قلت لك شمعة الساعه 9:30 عايز اشوف الماركت يعمل ديسربشن للاوردر فلو، يعني يبوظ الاوردر فلو البولش اللي هنا. يعني ايه يعمل ديسربشن؟ اي حد داخل صفقات لونج من هنا، المناطق دي اللي موجوده هنا، السعر هنا صعد، خد اللندن هاي، خد الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. اول ما الناس بتشوف السعر عمل المنظر اللي موجود هنا، خصوصا انه خد قمه زي قمه اللندن هاي، ودي قمه اساسيه وقمه مهمه جدا جدا في الشرق. ليه القمه دي بشكل اساسي مهمه؟ ليه اللندن هاي القمه دي مهمه؟ اتوقع كده الماوس باين. لان دي قمه جلسه، تمام؟ وبالتالي اي حد داخل صفقات لونج من هنا شيء بديهي الستوب لوس بتاعه هيتحط فين؟ تحت القاع اللي موجود هنا. وبالتالي ناس كتير جدا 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 من اللي داخلين صفقات لونج عايزين يعملوا ايه؟ خلينا نتكلم بكل منطقيه. لو انت واحد داخل صفقات لونج وانت عارف ان الساعه 9:30 التوقيت ده الفولاتيليتي بتاعت الماركت بتبقى عاليه، واتوقع ان انا علمتكم ده وقلت لكم ده اكتر من مره، وده سبب اختياري ان انا افتح اللايف في جلسه نيويورك، لان جلسه نيويورك الفولاتيليتي
والحركه بتاعت الماركت بتكون عاليه، الماركت بيتحرك بشكل سريع، الماركت بيتحرك بشكل فولاتايل في اتجاه السيوله. طيب لو اي حد داخل صفقات لونج من القاع اللي موجود هنا، شيء بديهي ان هو هيحط الستوب لوس بتاعه تحت القاع اللي موجود هنا. ليه؟ عشان يحافظ على اكبر قدر من الارباح، وبالتالي اي ستوب لوس كان محطوط تحت القاع اللي موجود هنا، السعر نزل عمل ديسربشن للاوردر فلو وبوظ اي حد كان حاطط ستوب لوس تحت القاع اللي موجود هنا، الماركت عمل له ايه؟ عمل له نوك، طلعه بره السوق بالشمعه اللي موجوده هنا، وبعد كده الماركت استكمل الحركه الصاعده بتاعته في اتجاه السيوله. لاحظ ان الكلام ده كله انا بوضحه لك على اللايف كونديشن. انا متاكد تماما بنسبه 100% ان انت ما شفتش حد بيعمل ده قبل كده، وما شفتش حد هيعلمك الماركت بالشكل ده خصوصا على اللايف كونديشن، او مقدر ان انت ممكن تكون مستمتع بفكره ان انت بتتعلم على اللايف ماركت. لان فعلا هنا بتلاقي الفاليو الحقيقيه، هنا بتلاقي القيمه الحقيقيه، هنا على الماركت لايف بتتعمل الفلوس ما بتتعملش على الماركت ريبلاي، او الفلوس ما بتتعملش على واحد بيقول لك احنا نخش صفقات لونج من هنا وتخش كده وتحط الستوب لوس كده. الفلوس بتتعمل كده، الفلوس بتتعمل على اللايف كونديشن. لذلك انا مقدر فكره ان الناس تكون مستمتعه بفكره ان هي بتتعلم على اللايف كونديشن، لان ده كله بيثقل السكيلز بتاعتك، المواهب بتاعتك، المهارات بتاعتك، بيزود فكره ان انت بيديك ابيليتي او قدره انك تبتدي تفهم لو الماركت عمل حركه زي كده عملها ليه؟ ليه السعر نزل ضرب القاع اللي موجود هنا؟ ليه ما ضربش القاع ده؟ ليه ما ضربش القاع ده؟ اشمعنى القاع اللي موجود هنا ما ضربوش؟ اشمعنى القاع ده بالتحديد؟ دي كلها اسئله اكيد بتدور في دماغك. ان شاء الله النهارده هنزل لكم فيديو عن السي ار تي، عشان الناس اللي بتدور على استراتيجي ثابته ما فيهاش اي اجزاء متحركه، عايزه 1 2 3 4، هي عباره عن السبس انا بمشي عليها. والمفروض الستبس دي مع مرور الوقت المفروض انت بتوصل لنتائج. طبعا في ناس كتير بتستعجل النتائج، في ناس فاكره ان هي هتوصل لنتائج مجرد من هي تحضر الفيديو مره، وده كلام مش منطقي. زي لما انا بقول لك على اللايف ماركت برضو، انت اوعى تفتكر ان انت هتتعلم تفهم الحركه وتشوف الحركه مجرد ان انت حضرت لي لايف واحد او حضرته مره واحده. ده شيء مش بديهي، ده شيء مش منطقي. انت لازم تشوف المعلومات دي اكتر من مره. ليه؟ لسبب وحيد، لان دايما في من ناس من العقليات اللي بتيجي بتتعلم، وده بشوفه حقيقي يعني لما بتسالوني، هم بيتجاهلوا اجزاء معينه من الفيديو، بيتجاهلوا اجزاء معينه من اللايف، بيتجاهلوا اجزاء معينه من الشرح بحجه ان هم لا انا عارف النقطه دي خليني اخش على النقطه اللي بعديها، انا عارف النقطه الفلانيه دي خليني اخش على اللي بعديها. فانت بتعمل سكيب المعلومات كتير. رقم واحد انت ممكن تكون فاهمها غلط، رقم اتنين انت ممكن تكون مش عارفها اصلا. فاهمين قصدي؟ لذلك الناس اللي بتتبنى عقليه التيك توك وعايزين الاستراتيجيه اللي بتربح في 5 دقائق في فيديو 5 دقائق ولا فيديو 30 ثانيه، ثق تماما الفيديوهات دي مش ليك. هنا الناس اللي عايزه تتعلم فعلا بجد يعني ايه الماركت بيتحرك لايف، يعني ايه يكون ريسبونسبل، يعني يكون مسؤول عن نفسه، مسؤول عن قراراته، مسؤول عن الريسك بتاعه، ده انسب مكان ليك. عايز استراتيجيه في 5 دقائق؟ اذا انت هنا في المكان الغلط.
تاني انا بالنسبه لي حاليا في سيشن نيويورك الماركت اوريدي عمل الحركه بتاعته. هو الماركت حاليا بيستهدف الديلي هاي. خلينا نشوف الحركه بتاعت الماركت. طبعا النهارده عملت لك زي رود ماب على الفايف مينت. اتوقع الناس المفروض تكون فاهمه الكلام ده. ليه انا كان عندي اكسبكتيشن للديلي هاي. طبعا انت ممكن تكون لسه بتشوف اللايف جديد، لكن اوريدي ده الكلام ده متعد. يعني انا الكلام ده قايله امبارح في التحليل الاسبوعي للناس اللي ما شافتش التحليل الاسبوعي. لو تفتكر على الديلي تايم فريم قلت لك السعر حاليا بيتريد داخل الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، وعندي اكسبكتيشن ان انا عايز اشوف السعر يعمل حركه فيها ديسبيسمنت، حركه فيها زخم استهدافا للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. هل الشمعه دي فيها ديسبيسمنت ولا شمعه مكسره زي الشمعه دي او الشمعه دي او الشمعه الصغيره دي او الشمعه دي؟ هل الشمعه دي فيها ديسبيسمنت؟ كأن الشموع دي بتتعمل بسكريبت، او كأن الماركت ده بالنسبه لي كتاب مفتوح وانا بقراه لك. وات ايفر التايم فريم كان ايه، كان ديلي تايم فريم، كان من التايم فريم، لان هي نفس الفكره، الفكره مش بتختلف. يوم الاربعاء ان شاء الله زي ما قلت لكم ميعادنا مش هيكون في الاي ام سيشن، ميعادنا هيكون في البي ام سيشن. طبعا انا بقرا كل الكومنتس اللي بتجيني سواء على الفيديوهات او على اللايف. ففي ناس بتسال على البي ام سيشن او ميعاد البي ام سيشن. انا قلت اوريدي في اللايف اللي فات او اللي قبله ان البي ام سيشن بتبدا الساعه 1:30 مساء بتوقيت نيويورك، تنتهي الساعه 3 مساء بتوقيت نيويورك. وهي دي مشكله الناس اللي بتجري اللايف او بتجري الفيديو،
ان انتوا بتسالوا اسئله اوريدي انا بكون مجاوب عليها. الجاب اللي موجوده هنا للديلي هاي، من المفضل بالنسبه لي ان الجاب دي تفضل فاضيه، السعر ما يعبيهاش بالكامل، لان طول ما السعر ساب لي جزء فاضي من الجاب اللي موجوده هنا، اتوقع ان الشمعه اللي جايه او اللي بعديها هتشوف فيها ديسبيسمنت، حركه فيها زخم، حركه فيها انرجي، فيها فولت، استهدافا للديلي هاي اللي موجود هنا. لاحظ ان السعر عبى الجاب بالكامل، ده بالنسبه لي شيء مش مقبول في الحركه. ليه ده بالنسبه لي شيء مش مقبول في الحركه؟ لان انا ده شيء بقيس بيه السترينث او بقيس بيه القوه بتاعه الماركت. يعني الماركت لو هيتحرك للديلي هاي في شكل سريع هياخد قد ايه من الجاب دي عشان يملاها؟ لكن خليني ادرسها لك بشكل مفصل شويه. امتى الماركت بيعمل لي النوع ده من الفيلنج للجاب او يملى لي الجاب دي بشكل انتايرلي، بشكل كامل؟ لما السعر يكون واخد ميجور ليكويديتي،
الميجور ليكويديتي دي هي عباره عن اللندن هاي الباي سايد ليكويديتي، الباي سايد اللي موجود هنا. خليني اوضح لك. اثناء حركه الماركت للاسفل بالشكل اللي انت شايفه ده، كل دي قمم فوقيها كميه كبيره من السيوله. الماركت اثناء ما افتتح هنا الافتتاح، السعر تريد للاسفل وصعد بقوه للاعلى. اثناء حركه الماركت بشكل اجريسيف للاعلى، في اول قمه حصل منها ديكلاين بشكل شارب او بشكل اجريسيف. يعني ايه حصل منها ديكلاين؟ يعني حصل منها تراجعات بشكل قويه. هل القمه اللي موجوده هنا حصل منها تراجع قوي؟ لا. طب هنا؟ لا. طيب هنا؟ لا. ما فيش غير القمه اللي موجوده هنا بشكل سبيسيفيك اللي الماركت عمل منها تراجع. لكن القمه دي بشكل فيري سبيسيفيك هي اهم قمه بالنسبه لي، لان القمه دي فوقيها باي ستوب بشكل كبير جدا. ليه؟ اشمعنى القمه اللي موجوده هنا بالتحديد؟ لان القمه اللي موجوده هنا زي ما انا وضحت هي ميجور ليكويديتي. وليه هي ميجور ليكويديتي او سيوله اساسيه بالنسبه لحركه السعر؟ لان دي قمه جلسه، قمه جلسه. وبالتالي في حين ما الماركت بيتوجه ان هو ياخد السيوله دي بشكل اجريسيف ويمشي في شكل شارب للاعلى، دي من ضمن الايفنتس او دي من ضمن الاحداث اللي ممكن نشوفها من حيث ان الماركت يعبي الجاب بالكامل. لكن هل ده بيرميسبل؟ هل ده مسموح بالنسبه لي؟ طبعا هو مسموح، ما عنديش اي مشكله ان الماركت يعبي الجاب دي بالكامل، لكن كنوع من انواع القياس للسترينث بتاع الماركت، للهيفنس او الويكنس بتاعت الماركت، بحب دايما اشوف الجابات اللي موجوده هنا بالشكل ده يتساب منها جزء فاضي. هل لما الماركت يملاها لي بشكل كامل ده هيأثر على الحركه؟ لا. طب هيغير الحركه؟ برضه لا، لان كده كده انت عارف ان السعر هيستهدف الديلي هاي اللي موجود هنا. رقم 2، السعر بيتريد للاوردر بلوك او الشمعه دي بالكامل. لذلك فكره ان السعر يعبي الجاب اللي موجود هنا بالكامل دي مش هتاثر حاجه على الحركه. لكن خليني اقولها لك بشكل كلير، دي بالنسبه لي انا حاجات من ضمن الحاجات اللي مش بحب اشوفها اثناء وجودي في تريد. لكن في حاجات انا بديها زي ما انت شايف السعر خد الديلي هاي، دي حاجات انا بديها. في حاجات في الماركت انا بديها الالاونس، وفي حاجات انا مش بديها الالاونس. حاجه زي كده انا دي ممكن اديها الالاونس، لكن الجاب دي لو كان مكانها مختلف، يعني لو الجاب دي نفترض كانت هنا بالشكل اللي انت شايفه ده، انا ما كنتش هسمح بالحركه دي بالكامل. كنت هضرب الماركت يا اما يديني شارب موف للاعلى زي الشمعه دي، يا اما انا هقفل التريد بتاعتي مانيوالي. ليه هنا مش مسموح؟ ليه هنا مسموح؟ هنا مسموح لان انا اوريدي في منطقه ديسكاونت. ديسكاونت من حيث ايه؟ ما تخلينا نفهم. ديسكاونت من حيث ايه؟ هقول لك. الجاب دي بالنسبه للليكويديتي دي والليكويديتي دي والليكويديتي دي، انا هنا في ديسكاونت. ليه انا هنا في ديسكاونت؟ لان انا اوريدي ما بين الجاب دي والليكويديتي دي شايفين القاع اللي موجود هنا؟ بكل بساطه انا بعمل ميجرمنت ما بين القمه لاول قمه موجوده هنا. طبعا القمه دي هي قمه، خليني اعمل بولد واغير اللون. القمه اللي موجوده هنا هي قمه جلسه لندن، وبالتالي الجاب اللي موجوده هنا ريلاتيف للليكويديتي اللي موجوده هنا، انا هنا في ديسكاونت. لكن لو جيت اقول لك من الجاب اللي موجوده هنا للديلي هاي اللي موجود هنا، هل انا هنا كده في ديسكاونت؟ اظن انت عارف الاجابه. انا هنا مش في ديسكاونت،
انا هنا في بريميوم والسعر اوريدي توجه وخد سيوله كتير، نزل عمل شارب موف او ستوب ران او ستوب هان او عمل ليكويديت للقاع اللي موجود هنا، الشارب موف للاعلى، الشمعه اللي موجوده هنا اتحولت لتشينج ان ستيت اوف ديليفري. هل شرح التشينج ان ستيت اوف ديليفري مختلف عن اللي انا شرحته في الفيديو؟ كنت نزلت فيديو للتشينج ان ستيت اوف ديليفري، هل الموضوع كان مختلف؟ هو نفس الفكره. التشينج ان ستيت اوف ديليفري قلت لك لازم السعر ينزل ياخد قاع، السعر يطلع بشكل اجريسيف، السعر نزل خد القاع طلع بشكل اجريسيف، الشمعه اللي موجوده هنا اتريدت للتشينج او عند الاوبننج برايس بتاعت التشينج ان ستيت اوف ديليفري مره، الثانيه السعر انطلق بقوه للاعلى. طيب الفير فاليو جاب اللي موجوده هنا استهدافا للديلي هاي اللي موجود هنا، لان في ناس كتير ما بتبقاش عارفه انا استخدم انهي جاب. يعني في ناس كتير ممكن تدخل من الجاب اللي موجوده هنا، مش بيحصل. لو الناس دخلت من الجاب اللي موجوده هنا بالشكل ده وحطت الستوب لوس تحت القاع الثانيه، تحت قاع الجاب الثانيه، كان السعر هينزل يضرب الستوب لوس بتاعهم، صح؟ هل انا اخترت الجاب دي؟ لا، كل الفوكس بتاعي على الجاب اللي موجوده هنا. الجاب هنا هي الموست الجوريزميك 1، هي الموست سنسيتيف 1، هي اللي انا عايز اشوف منها السعر يتحرك بشكل شارب. لكن ده ما يمنعش ان احنا ممكن نشوف الماركت بيعمل لها فيلنج للاخر زي ما وضحت. ده مش هيأثر على حاجه في الماركت، انت لو عارف حركه الماركت كل اللي بيعمله الماركت ده هيبقى اكسبتابل، لكن في حاجات مش مسموحه. يعني انا ما ينفعش اكون عندي جاب ايجابيه وعندي ليكويد من نوع الباي سايد ليكويد هي واشوف السعر يغلق تحت الجاب. يعني انا ما ينفعش اشوف السعر يغلق لي بجسم كده زي اللي انت شايفه ده خارج الجاب. لو اغلق بالمنظر ده في الشمعه دي، اغلق بالمنظر ده، لا كده التريد دي مش فاليد، والتريد دي مش صح. باي ديفينيشن ان الماركت هيعمل عليك ديب ريتريسمنت، الماركت هيصحح عليك، ولو هيصحح من الجاب اللي موجوده هنا، ايه اول ليكويديتي هيشوفها السعر؟ هو القاع اللي موجود هنا. هل انت شايف اي سوينج لو واضح في الحركه اللي موجوده هنا غير ده؟ ده اول سوينج لو كلير واضح بالنسبه لحركه السعر. فلو السعر اغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا، افهم كويس ان التريد بتاعتك مش صح، التريد بتاعتك غلط. لكن هي الفكره ان انت تشوف الماركت بشكل صحيح، تشوف الماركت بشكل مختلف، تفهم كويس ليه انا بختار فيري سبيسيفيك بي دي اري زي التشينج ان ستيت اوف ديليفري ده، لان ده اللي الموضوع اللي انا بقوله. آه التريد بتاعتي انا بشوفها من قبل ما الماركت يعملها. التريد بتاعتي انا بشوفها من قبل ما الماركت يعملها. ارجع باللايف وشوف، ده لايف كونديشن مش ماركت ريبلاي، ده مش شيء متعاد، ده الماركت لايف. ارجع باللايف هتلاقيني بقول لك انا عايز اشوف الماركت يعمل ديسربشن للاوردر فلو، للقاع اللي موجود هنا. ليه يعمل ديسربشن للاوردر فلو؟ عشان السعر يكون لي تشينج ان ستيت اوف ديليفري، مني الماركت يصعد للاعلى. لذلك هل الحركه اللي حصلت هنا غيرت رايي في الحركه؟ لا، خلينا متفقين. لو انت رجعت باللايف هتشوف ان انا قايل لك ده ده الباي سايد او الديلي هاي اللي موجود هنا هم التارجت بتاع حركه السعر. لذلك حركه زي كده في ناس كتير بتخاف منها، الحركه دي انا اصلا ببقى مستنيها، وقلت لك عايز اشوف السعر يعمل ديسربشن، يعمل اضطراب في الاوردر فلو، تشينج ان ستيت اوف ديليفري، بولش فير فاليو جاب، البريفيوس ديلي هاي. هل النهارده شفتوا لي مثلا متحيز للجانب البيعي؟ طيب هل في التحليل الاسبوعي كنت متحيز للبيع ولا للشراء؟ انا بتمنى فعلا اكون قدمت لكم معلومه مفيده. طبعا لو انا مش فاتح لايف فانا بالنسبه لي اوريدي النيويورك سيشن انتهت، يعني اوريدي انا خلاص كنت هقفل الشرط وهشوف انا ورايا ايه، وات ايفر، ان كنت هخرج ان كنت هاكل، لان انا بالنسبه لي خلاص ده التارجت بتاع السيشن. انا عارف ان نيويورك سيشن هيبقى ده التارجت بتاعها
كملت للاعلى I don't care، كملت للاسفل I don't care. لكن الفكره كلها ان انا لما باجي بفتح لايف ثق تماما، انا لما بفتح لايف انا يعني مش عايز اقول كلمه تتحسب عليا، او خليني اقولها لك بالشكل ده، عايز اقول الكلام او الكلمه اللي تتقال تكون كلمه موزونه عشان الناس ما تفهمنيش غلط. انا بفتح اللايف عشان انا عارف ان انا هشوف السيت اب قدامي هيتكون، الماركت هيكون لي حركه، الحركه دي بالنسبه لي هي عباره عن تريدابل موف او تريدابل رن او صفقه قابله ان انا اعمل لها تريد واخدها في صفقه، فاهمين؟ لكن انا ما ينفعش اقول الكلمه دي لان انا مش عايز الناس تستغل ده كنوع من انواع ان هي تفكر ان انا بفتح او بدي صفقات، لان انا اوريدي تاني بكرر انا ولا بفتح بدي صفقات ولا بشجعك اصلا انك تدخل الماركت، ولا بشجعك انك تعمل اللي انا بعمله ده على اللايف اكاونت. فقط الشيء اللي انا بقدمه ده ان انا بوريك الماركت بشكل مختلف، بوريك الماركت بالشكل الحقيقي اللي بيتحرك بيه الماركت على اللايف كونديشن، وبالتالي ده يساعدك جدا في فهم الحركه، يساعدك جدا في فهم الماركت. لكن لو انت قررت من دماغك انك تستغل ده انك تدخل بيه تريد، فثق تماما انا لو داخل تريد اقسم لك بالله انت مش هتعرف انا داخل التريد منين. فبالتالي اي دخول انت هتاخده ثق تماما ان هو هيكون دخول عشوائي، دخول مش صحيح. يعني خليني اقولها لك بالشكل ده، في ناس كتير ممكن تكون دخلت من الجاب اللي موجوده هنا، هل الدخول اللي من الجاب اللي كان هنا ده كان صح؟ لا، كان غلط تماما، لان وارد جدا كنت تشوف ديب ريتريسمنت للقاع اللي موجود هنا يتاخد مره ثانيه وصولا للتشينج انستيف ديليفري والماركت يكمل صعود للاعلى. ليه؟ لان انا في بريميوم، فهمتوني؟ ففي ناس كتير ممكن تاخد الجاب دي كانتري وهياخد ده كنتيجه. يعني ايه نتيجه؟ يعني انا عملتها وخدتها وراه وجابت لي ارباح، اذا الراجل ده بيتكلم صح. طب لما اعملها معاه اللايف الجاي، يجي يعملها اللايف الجاي يلاقي السعر ضرب له ستوب، فيفهم ان المشكله في انا مع ان المشكله فيه هو. لان انا بلاقي ناس كتير طبعا لو انت هنا جديد على اليوتيوب، انا في ناس كتير كانت على التيك توك، لان انا كنت بطلع لايف على التيك توك، ففي ناس كتير كانت بتبعت لي بعد اللايف ارباح، وفي ناس برضو كانت بتبعت لي خسائر، وانا دخلت وراك ومش عاوزك تتضايق وعارف ان مش انت السبب، بس انا عايز اعرف الصفقه خسرت ليه. طب انت مش عارف الماركت بيتحرك ازاي ومش عارف الصفقه خسرت ليه، ما هو انت لو مش عارف الصفقه خسرت ليه يبقى انت كمان مش عارف انت داخل ليه. يعني هجيبها لك بشكل مثالي، قلت لك ان انا عايز اشوف السعر يسيب لي الجاب اللي موجوده هنا فاضيه، حصل السعر لما نزل عبها لي للكامل، هل انا قلت لك بالنسبه لي يعني الشكل ده مش مفضل؟ الشكل ده مرفوض؟ انا قلت لك الشكل ده اكسبتابل بس مش مرفوض. سوري، الشكل ده مش مرفوض ومش مفضل برضو بالنسبه لي، لان انا عايز اشوف الجابات دي تفضل فاضيه استكمالا للديلي هاي اللي موجود هنا. فبالتالي لو انا هقيس ده بمبدا القوه والضعف، ده هيدل على الضعف الماركت باي ديفينيشن، ان انا ممكن اشوف الماركت يصحح دلوقتي. لو انت اوريدي في تريد وشفت السعر عمل كده، انت ممكن على تروح تقفل الصفقه وتفاجئ ان السعر كمل وصعد للاعلى خد الديلي هاي، فانت مش فاهم اصلا انت داخل هنا ليه، او انت لما خرجت ليه. انت دي كلها حاجات انت لسه ما فهمتهاش، انت لسه ما بنتش الاكسبيرينس بتاعتك بالنسبه للماركت، انت بتاخد كلامي وتطبقه. فعشان كده بوضح ان انا لو هاخد انتري ما حدش يعرف انا هدخل منين، لان انا مش بروج لفكره ان انت تدخل صفقات في الماركت، لان في ناس بتتعامل مع فلوسها للاسف كانه ورق جرايد، ان هو يخسر ده بالنسبه له شيء عادي. ايه فيها لما اخسر $20؟ ايه فيها لما اخسر $100؟ ايه فيها لما اخسر $1000؟ وات ايفر الرقم اللي هو بيخسره. فالمنتاليتي دي اصلا مش بتنجح في الماركت، والمنتاليتي دي انا مش عاوزها عندي في اللايف اصلا. انا عاوز ناس تكون اندبندنت، عايز ناس تكون مسؤوله، عايز ناس تكون عندها فكر نقدي، دايما بتسال الماركت لو عمل ده بيعمل ده ليه، لو نزل ملك جاب اللي موجوده هنا ملاها ليه، امتى افضل الحالات اللي انا بشوف فيها الجاب فاضيه،
امتى افضل الحالات اللي انا ادخل فيها تريد؟ ليه انا ما ادخلش في الايام الفلانيه؟ ليه ادخل في الايام الفلانيه؟ للسعر ماشي في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران، للسعر ماشي في لو ريزيستنس ليكويديتي ران. كل الاشياء دي ده اسمه التفكير النقدي. فبالتالي الناس اللي بتتبنى العقليه دي وعايزه تتعلم اكتر، عايزه تفهم اكتر، هم دول الناس اللي قاعدين في المكان الصح. لكن الناس اللي بتفكر انا عايز ادخل تريد وعايز ادخل صفقه، واللي بيقيم كارير حياته بالكامل في التداول من خلال صفقه بياخدها من لايف بتاع شخص وات ايفر مين هو الشخص، انا غيري ملايين كتير والاف كتير بيطلعوا لايفات وبيدوا للناس صفقات. هو اوريدي واحد مش عاوز يفهم، واحد مش عاوز يتعلم، فبالتالي هو موجود في المكان الغلط مش موجود في المكان الصح. انا بتمنى ان انتوا تكونوا اتعلمتوا حاجه مفيده النهارده. آه ان شاء الله ميعادنا في البي ام سيشن يوم الاربعاء اللي جاي، ربنا يمنع المانع. لو في اي شيء مانع ممكن هبلغ يعني على جروب التليجرام. وممكن الان لو السعر اخذ قمه الاسبوع الماضي واللي هي جلسه نيويورك يوم الجمعه انه ينزل ياخد قاع لندن لليوم، لا وارد يعمل ده، بس انا مش عايز اشوف السعر يعمل ده. ده شيء مش مفضل بالنسبه لي ان انا اشوفه. انا عايز اشوف السعر يكمل صعود للاعلى، لان ده الاسبوع اللي المفروض السعر يطلع مني من الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران. خليني ارجع للديلي تايم فريم. بالنسبه لي ده الاسبوع اللي السعر هيطلع مني في الرينج باوند او داخل. شايفين النطاق اللي موجود هنا؟ لو انا اتكلمت على النطاق ده ان جنرال، لو انا هتكلم عن النطاق ده ان جنرال العرضي ده، لو هتكلم عن النطاق ده بشكل فيري سبيسيفيك، فده انسب اسبوع الماركت يخرج بره الرينج ده وياخد البوينت ليكويديتي اللي موجود هنا، هو الاسبوع اللي احنا فيه دلوقتي. لان انا بستخدم النيوز درايفر او بستخدم الاخبار زي الان اف بي اللي في او ام سي، السي بي اي، البي بي اي، الاخبار دي كلها بستخدمها كمحرك للشرط. فلو الماركت ماشي عندي في كونسوليديشن، ده انسب اسبوع ان الماركت يتحرك فيه بشكل شارب استهدافا للقمه، استهدافا للقمه. انا بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده. انا بتمنى الناس اللي تكون موجوده هنا تكون اتعلمت حاجه بسيطه حتى لو صغيره عن الماركت. انا بتمنى لكم التوفيق، وان شاء الله ميعادنا في اللايف اللي جاي يوم الاربعاء.